اول ما اقول لها بومبو بيقول لك اتحولي في ثانيه هتلاقيها بقت ايه؟ الفرخه اتحولت خروف قدامكم اهو. هرجعوا لك فرخه تاني ولا ترجعهوليش تاني، مش عايز فرخه. مساء الخير. اهلا مساء ايه الخير. الاخبار؟ زي الفل. عامل ايه؟ كويس؟ الحمد لله. كل سنه وانت طيب الاول. كل سنه وانت طيب. حبيب قلبي، انت اسمك ايه؟ رفعت. رفعت، عشت الاسامي يا عم رفعت. بص انا اسمي بيتر بومبو، بعمل حاجات كده خدع سحريه وخفه يد كده بنزلها عندي على الصفحه على النت. وعندي شويه متابعين كده بيتابعوني وبيحبوني. انا بحب كده في العياده اعمل حاجات غريبه وحاجات مناسبه كده من الناس، فايه رايك اعمل معاك حاجه لو عجبتك تقول لي رايك؟ ماشي اتفقنا؟ اتفقنا. حلو. انت الفرخه دي هذبحها. هتتباع على طول كده؟ ده ليه كده؟ هذبحها. ما تجري منه. هو مش عيد لحمه ده ولا ايه؟ لا عيد اللي موجود بقى يسد الموجود الحمد يسد. لله. طب ايه رايك احولها لك اخليها لك لحمه قدام الناس؟ طب انت سحار بقى. لا مش سحار، لا هي خدعه مفيش سحر، لا بس هي لو عجبتك تقول لي رايك. ماشي. ولو عجبتك هنزل الفيديو عندي. ماشي اتفقنا؟ اتفقنا. حلو قوي. انا هاخد الفرخه. ايوه حلو، ما تخافش مش هجري. اوعى. لا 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 ما تخافش. لا. امان امان. ده حرام. لا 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 امان امان. لا ما تخافش. ماشي. بص ايوه خلينا، بص عايزك تقعد بس انت هنا. تعالى اقعد. ريح كده عشان خاطر ايه ما ماشي. تتعبش، وانا هخلي الفرخه هنا كده اهو قدامك اهي. اقعد في الظل هنا. ايوه بس كده. حلو قوي. تمام كده. حلو. الفرخه هي موجوده ولا اتغيرت؟ لا موجوده. موجوده صح؟ حلو. انا عشان ما اوريكش انا هعمل فيها ايه، انا هحاول اغطيها باي حاجه. بص كان في هنا هاخد الكرتونه دي ثانيه واحده، هي مليانه زباله وحاجات بس انا هحاول ايه. ايوه بس كده. حلوه قوي دي. بص بقى فيها حاجه دي ولا فاضيه؟ فاضيه. فاضيه صح؟ تمام. جميل جدا. هو حد يكون هنحرك الفرخه من مكانها؟ الفرخه هي هتروح فين؟ ماشي. بص بقى انا هغطيها كده قدام عينيك، قدام عينيك اهو. ايوه بس كده. جميل كده. هتهرب؟ لا تمام كده. الفرخه جوه صح؟ ايوه. حلو. بص بقى في ثانيه واحده اول ما اقول لها بومبو بيقول لك اتحولي في ثانيه سلام. هتلاقيها بقت ايه؟ انت بتهرج؟ خروف. الفرخه اتحولت خروف قدامكم اهو. لا والله العظيم اهو خروف حقيقي اهو. يا خرابي اسود ومنيل. لا فين الفرخه؟ ايه يا عم؟ ايه رايك؟ ايه ده بجد بالنبي؟ اهو خروف حقيقي. انا بقول لك ما ساحر. شاء الله عليك. ساحر تقول لي لا. ايه رايك؟ إيه؟ عجبتك؟ عجبتني بجد؟ بجد. طب الخروف ده ايه ظروفه؟ إيه خلاص بقى ده ده بتاعك. بتاعنا احنا. بقى بتاع الفرخ. بس ما تقلقش هو ما فيهوش عفاريت ولا حاجه. توكلنا على ايه الله. ده على طول كده؟ على طول. بص بص. اهو بص. شفت الحنيه حاسس ان هو جاي لي. على فكره الكرتونه عاديه اهي ما فيهاش حاجه. أيوة. لا تقولوا بس ان هي بتاعتي او حاجه. لا يا ولا عم مخبي فيها حاجه. كنا في الشارع بس أهو. انت انا مش عارفه، انا مش مصدقه. ليه؟ انت ايدك زي الفل. ايدي حلوه؟ بجد. عجبك لونه طيب ولا اجيب لك لون تاني؟ لا. يا عم كده شوف يا تمام. حلو يا عم رفعت ده كده. ليه؟ ده 100 فل و10. طب ايه رايك ارجعه لك فرخه تاني؟ عجبك؟ ولا ترجعهوليش تاني، مش عايز فرخه. هو كده ليه؟ تمام. لا لا انا عايز. هجيب انا عايزه هو. هرجعه تاني فرخه. ما انت مش عايز الفرخه بتاعتك؟ لا مش مش عايز. عايزها. انت أنا بتحبها وخايف عليها. انا عايز ده. ليه؟ كفايه كفايه كده. لا متاكد؟ حلو. يعني عجبتك طيب اللعبه؟ ايدك زي الفل. انزل يعني الفيديو؟ نزل بجد؟ الفيديو. عجبك يعني؟ ماشي. كل سنه وانت طيب. سنه وانت طيب يا بيه. قول لهم بقى اعملوا إن شاء بقى الله. لايك وشير والحاجات الحلوه دي عشان خاطر نبسط الراجل العسليه ده، واستنوني فيديوهات جايه هتجننكم. كل سنه وانتم طيبين زي ما بيتر بيقول. وبحبكم جدا. شكرا. يلا. سلام. كل سنه وانتم طيبين. انت طيبه. حسن هتاخدوه ازاي بقى؟ لا بتاعتنا احنا رايح ناخد. هوقف لكم توك توك؟ لا احنا هنجيب توك توك على طول.